انترس البرميل، وداعتكم مي اساله ومي صافي ولوز. وشلون التعقيم؟ الاخت تريد تعقيم. لعد شلون نشرب؟ شنو السالفة؟ بالطاسه غير؟ اوفيش، مي معقم من قاعة ولوز. تعبناك عيني كريم. تعبك راحة ست فردوس، نشيلكم بهاي العين وبهاي العين. تسلم عيونك عيني. ها كريم لوز، ترست مي؟ وطفح منا ومنا، وداعتك سيدي مي صافي ولوز. خو تكلفت باللوز. سيدي انت تدري كلمة لوز مشلبة بلساني من زمان، وانا تعلمت عليها. سيدي انت من جيتنا نقل وشفتك هادئ وما لك علاقة بالموقوفين، قلت اكيد ملازم شامل لوز. الله يرحمك عقيد سامي، هم كان لوز. في مال الله. الله وياك. الله وياك. ادعو منا الله بشتوان يوصل ويجيب لنا التغذية، لأن بدون تغذية حالتنا صعبة. وش راح يجيب عيني؟ هالقاسم الله، يعني ايش راح يجيب مثلا؟ قوزي ودجاج محشي؟ انت ليش قاعد تصنف وتستهزئ؟ ام نضال من رخصتك. شامل، شامل، هو هذا شامل اللي تقولين عليه مصيرنا من مصيره؟ عيب ماما عيب، انت اللي تصرفاتك مو حلوة.